ولا تعسر ربي يسر ربي يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم علينا وتمم علينا بالخير بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف باب كيف كان بدء الوحي بدء الوحي إلى رسول الله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وقول الله وقول الله عز وجل عز وجل إنا إنا أوحينا أوحينا إليك إليك كما كما أوحينا أوحينا إلى نوح إلى نوح والنبيين والنبيين من بعده من بعده به قال قال حدثنا الحميدي حدثنا الحميدي قال حدثنا قال حدثنا سفيان سفيان قال حدثنا قال حدثنا يحيى بن يحيى بن سعيد سيد الأنصاري سيد الأنصاري قال أخبرني قال أخبرني محمد بن محمد بن إبراهيم إبراهيم التيمي التيمي أنه سمع أنه سمع علقمة بن القمة وقاص الليثية وقاص الليثية يقول يقول سمعت سمعت عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب رضي الله عنه رضي الله عنه على المنبر على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها هجرته إلى ما إلى ما هاجر إليه هاجر إليه.